Hey, salam alaikum. نتلاقى في لا تخوازيام فيديو هادية اللي تفاهمنا عليها. قاعد لنا نروحو نضربو مع لي بوس تاع لي دو بوس اللي قعدو لنا في يغنام. درنا لا بروميير فيديو اون فيديو برولوغ، لا دوزيام فيديو درنا اون اكسبلوراسيون ابروفوندي في يغنام. ريكوبيرينا ليكيبمون اللي انا لابسينو الي ريزيستون او ديغا فيزيك ملاح. طلعنا لارم نتاعنا اون بلوس دو نورمالمون فوالا. دونك واش يقعد لنا دوكا، يقعدوا لنا لي بوس اي سون اتاردي في هاد لو سوجي هدايا نروحو نضربو مع لي بوس هادوما. بون فوالا نعاونو ولينا ليغنام. يفو سافوار لو بوس اللي رايحين نضربو معاه الاول سي لو موس كليريكال، هذاك اللي خسرنا معاه مقبل، هذاك لو مونستر كبير اللي قتلناه. اونسويت كي اذا غلبناه ان شاء الله نغلبوه، اذا ما غلبناش نعاودولو، مي اذا غلبناه سات فواسي نروحو نضربو مع لو دوزيام بوس اللي هو لو بير غاسكون. الوغ البروميير بوس هذاك شفيتو كان ما كناش نقصولو لي ديغا بزاف في البريمير كومبا باسكو تو سامبلومون كنا ضعاف. من تحت دوكا كي طلعنا لارم تاعنا وطلعنا شويه لي زاتريبيو تاعنا ولقينا ان ايكيبمون نورمالمون صافخا لافير. مي برك لاستيوس مع لو بوس هذا وشنو هي، يفو اتر سوبر باسيون. يفو با تقلقو، يفو با تدخل هذيك تاع يلزم نقتلو دوكا و تقدر تضرب معاه دي مينوت كون تقدر تضرب معاه بلوس. تو ديبون لو باترن تاعو. حنايا نسيو نديرو لو ماكسيموم باش نقتلوه. يفو سافوار تاني كي لي طري فراجيل سونسيبل لي ديغا دو فو. سي بور سا ما حبيتش نخسر انا لي كوكتيل مولوتوف تاعي. اروح ما حبيتش نخسر لي كوكتيل مولوتوف تاعي، حبيت نخليهم مع البوس. داكو قاسني. واو يعني هكداك نقص لي. لو كان ما تجيش راح نضارب مع البوس ما ينقص لي والو. باش نسبيرون يعطينا دي فلور 200. هيا بيان راه عطانا عاودنا درنا لو ماكسيموم. هنايا برك جو في ايكيبي جو في ايكيبي وسمو لي جال دويل هادوك. اون بروميير طون نتيريو عليه بالزيت، نشمخوه بالزيت باش كي نتيريو عليه بكوكتيل مولوتوف نديرو لو لي ديغا. يلا بون كوراج ا تو الموند ونديماريو نضربو مع لو بوس. ما قصتوش. نتيري الدوزيام، راني قصتو بيان. كوكتيل مولوتوف. او فوالا 315 دو ديغا، نزيد له وحده 160. مي لا بروميير هي لي نعاود ندير جال دويل تاعي، نسيي توجور نجيبها موراه. شارجي الدم. تبعو بيا لو باترن تاعو، ما يلزمش تقلقو. نسيو نديرو له كالكو بال في راسو بالاك يعطينا اون اتاك فيسيرال. فوالا او عطانا اون اتاك فيسيرال. كي يدير هاد لاطاك بالاك يسي يحكمكم. توجور نسيو نتيريولو دي بال في راسو. نعمرو الدم ما نتقلقوش.
فوالا نورمالمون هنا سي بون. هاي قعدت له ضربة. فوالا دونك شفتو شحال كي نضربو شحال نقصلو بارابول البروميي كومبا معاه كان ينقص ليه بزاف. مي لا وليت نقصلو بزاف لي ديغا نديرلو بزاف لي ديغا باسكو غراس على لارم تاعنا اللي طلعناها لي زاتريبيو تاعنا و ليكيبمون اللي ريكوبيريناه. بون اسكو نولي لو غاف دو شاسور راه عندي بزاف لي زيكو صون باش نزيد نطلع النيفو تاعي ولا جو سي با. هيا نولي لو غاف دو شاسور هاي باش كي ندار مع لو بير غاسكون يكون عندي ان نيفو إلفي. فوالا لهنا نعاود وليت لو غاف دو شاسور. الحاجة الأولى اللي نديرها نروح ريباري لي زارم تاعي. فوالا ما يدومونديش بزاف. هضرت مع هذا يقولنا توجور لا ميم شوز. نشوفو نسيي نطلع النيفو. نشوف عندنا النيفو. فوالا نسيي نطلع لا فيتاليتي تاعي ا 20. ا 20 مليحة. فيتاليتي ا 20 مليحة. لوبجيكتيف سي كو كي نروحو لو فوبور لا كاتيدرال اللي هو لا دوزيام زون نسيو نطلعو لا فيتاليتي تاعنا لي بوين دو في تاعنا يكونو ا 1000 كيما من لهنا 793 في لو فوبور نسيو نطلعوهم ا 1000. فوالا قعدولنا 2400 نروحو نضربو ديراكتومون مع لو بير غاسكون. ودوك نحكي لكم في التاريخ نحكي لكم حكايته. فوالا انا ولينا ليانا ديزولي اذا منك تسمعو دي بروي بيزار في لو كاسك تاعي. عندي ان كاسك شويه عيان قديم بزاف. فوالا باش نروحو عند لو بير غاسكون لو دوزيام بوس نجو توجور مع الطريق هادي نحبطو منه نقتلو هاد لي دوزينمي كوم دابيتود. يرفد يدو كيريلو في راسو اتاك فيسيرال. لو دوزيام كيف تقدروا ميم تفارميو في لا زون هادية باسكو يمدو بزاف لي فيول 200 لهنا يدوكو تعمرو لو ستوكاج تاعكم. تشوفوا في لا دوزيام فيديو انا اكتيفي واحد لاسونسور قلت لكم دخلوا فيه رابيدمون عاودوا خرجوا. اي بان لاسونسور هذاك هاوليك هنايا اي لو بون اللي جينا منه او هنا لتحت. هاد لو بون هذا نروحو ليه نطلعو بالدروج هادوما و لا زون تاع لو بوس هذا راهي هنا. اي لو فوبور لا كاتيدرال هاوليك هنايا الفوق. الوغ ناخدو لاسونسور. سات فواسي يلزم هاد الخطره يلزم نيفيتيو لابول هذيك لابول دو فو كبيره هذيك. دوك تشوفوا كيفاش نيفيتيو هادي داير راح تعاوننا باش نقتلو هاد لي زينمي اللي راهم اون فاس. نروحو ليهم نديماريو هكذا على لاكوش ناتيريوهم لهنا نديرو دي رولاد. الاخر يشعل لابول تاعو نجو على دروات. فوالا نلتهو بهاد الدحصة هذا قبل. من بعد ندورو للساهل. زعما ماتوا هادوك. قعد واحد. قعد واحد نروحو نقتلوه هو يعطينا كالكو زيكو صون كومام. نطلقولنا بزاف لي لوت لهنا. فيول 200 فيول 200 دي بال 19 باسكو تسحقو لي بال مع البوس. نقتلو هذا واش يزيد يعطينا والو. اوكي هنايا واش نديرو نيكيبيو لا بواط ا ميوزيك باسكو نسحقوها مع البوس. لا بواط ا ميوزيك هذا تاع لافيات هذيك اللي عطاتلنا. وفات لو بوس هذا اللي راح نضربو معاه سي باباهم. انا باقي قالت لنا بابا خرج يحوس على يما مي ما صابهاش ومازال ما ولا. اي بان راح نضربو مع بابا دوك تفهموا علاش. ثانيك نزيدو نيكيبيو دي غالي باسكو عندنا دو زينمي ما يلزم ناتيريوهم من هنا. ما نقدروش نضربو لهم في زوج باسكو سامطين. فوالا من هنايا ادروات راهو بالعقل بك. ناتيريو الاول ما ناتيريوش هذا ناتيريو هذا.
تيريو عليه باسكو لو كان يجو في زوج سي بينيبل ومن بعد تبداو تضربوا معاهم في زوج ما درنا والو توجور لا ميم تكنيك تاع لو كونتر نو فوالا فوالا هذا هو لي جو تاع فورم سوفتوير من داك لي تيكستور يلعبوا لكم دي موفي تور هكذا شغل لازم توالفوا هذايا راحوا له بالعقل راهو دودو جيبوها موراه غير بالعقل اتاك شارجي ان باك ستاب اسبيرون جيتي ديسباري تاني دو فيول 200 تاني اي مارك دو شاسير فوالا نحو لي غالي باش ما يتلفوناش نسيليكسيونيو لا بواط ا ميوزيك باش تبدلوا لي زوبجي من الفوق سي البلوس لتحت اخي فوالا ونخلي لكم انا لحقنا لا زون تاع لو بوس لو بوس هذايا عنده دو زيتاب لا بروميير ايتاب تاعو يكون كيما حنايا ان شاسور كيما حنا عنده شاقوره عنده ارما فو يتيري بلارما فو تاعو يسي يضرب شاقوره وحنا واش نديرو او مومون وين ينجح يضرب نتيريو عليه نسيو نديرو له دي كونتر كي نديرو له دي كونتر نروحو نضربوه دو فوا ونديرو ان داش باسكو لو كان تبدا تضرب فيه يتيري عليك الوغ نضربو دو فوا ان داش هادي هي لا تكنيك ونضربو له في اون زون سبيسيال راكو تشوفوا هذوك الدروج اللي راهم ليه اون فاس نسيو نضربو له في ديك لا زون باسكو لهنا كاين لي طومب هادوما يجينيو ا مومون دوني يحكمك في كوينه يبندرك دونك وعنده من بعدك لا دوزيام فاس كي يلحق الدم تاعو للنص يولي ان مونستر كبير سي اس مومون لا وين ناكتيفيو له لا بواط ا ميوزيك وفات لو بوس هذايا سي بابات الطفله هذا هو باباها كي نديرو له لا بواط ا ميوزيك هذيك يسمع لا ميوزيك هذيك شغل يوجعو راسو ولا سي با واش يصرالو حنا نروحو نلتاو به بوندون واحد 2 3 سكوند هكذاك نخليكم مع لا سينيماتيك قبل لو كومبا سمحوا لي راني نسعل راني شويه مريض وراني كيف شيشه راني مخلطها كاع Des monstres partout autour de moi. Vous serez comme eux, tôt ou tard. فوالا لو كومبا يبدا لهنا يلزم تاكتيفيو تروحوا لا زون هذيك تاع الدروج باسكو يحكمكم في وسط القبور ماشي رافع ديجا دار لي ديغا فوالا بروفيتي باش نعمر الدم فوالا نعطيك فيسيرال دو كو اي ان داش باسكو شتو هيتيري هو عاود طول الشاقوره تاعو صافي 3 زاطاق قعدوا لي 4 بال نسي نكون افيكاس فوالا نورمالمون هنا راح ترانسفورما اون مونستر دو كو ناكتيفي لا بواط ا ميوزيك فوالا un combat super facile normalement تقدروا تجيبوه en fraction il faut être juste concentré هذا ما كان لا بواط ا ميوزيك تقدروا تاكتيفيوها من الاول مي فو ميو من الاول يوتيليزيو لي كونتر تسمى شاك فوا يجي يضرب تيريو له في راسو روحو ديروا له اون اتاك فيسيرال مليحه تنقصوا له بزاف الدم وفات واش كان يدير لهنا هذا لا طومب دوديون لهنا
كان يقتل في هاد لي زينمي اللي من لهنا وماساكراهم. وعلاش ماساكرا هاد لي زينمي لهنا، وعلاش هو منيرفي هكذا، وعلاه حب يقتلنا، علاش ولا مونستر، علاه. باسكو يفو سافوار كو كاين اون ثيرابي دو سون لي بلو فابل ترجعهم دي شغل مهابل هكذايا، لي بلو فور يولو دي مونستر. الوغ وعلاش كان هكذاك ويقتل في هادوما؟ هاد لا فام اللي ميتة لهنا هي مرتو ويمات طفلة صغيرة هاديك. قالت لنا طفلة صغيرة عندها اون بروش روج، نريكوبيريو لا بروش روج هاديو. هاد لا بروش روج دوك نوريها لكم. فوالا بروش روج بيرمي دوبتونير جيم سونغلونت اون غوت. هاد لا بروش لو كان نوتيليزيوها نكسروها تعطينا اون جام. لا جام هادية نقدرو نيكيبيوها في لارم تاعنا، تعطينا دي بونوس دو ديغا. شحال تعطينا؟ واحد 1 كالك هكداك. نحلو الباب هادي باش ناكسيديو لو فوبور لا كاتيدرال. المفتاح كان عند لو بير غاسكون، كي قتلناه ريكوبيرينا لاكلي هاديك. فوالا الطريق تاع لو فوبور هادي هي سما هكذا. يغنام انا قتلنا لي دو بوس تاع يغنام باش نقدرو ناكسيديو لو فوبور لا كاتيدرال. نطلعو عندنا نلقاو اون بيبليوتيك صغيرة فيها اون نوت. لا نوت واش تقول؟ لا رينيو دو بيرغن ويلت. جامي عباك جامي نقدر نقول اسمها بيرغن ويلت. كاش توت سورت دو ريت اي تيان éloigner notre maître perdu. quel dommage. ترامبلي. اوكي صح. كي نروحو لبيرغن ويلت تفهموا هاد لو ميساج واش حاب يقول. عندنا ان كوفر لهنا. Alors, outil de l'atelier de gemmes sanglantes. سماتيك à partir d'ici نولو نقدرو نيكيبيو دي جام في لي زارم تاعنا، وانا حين نريكوبيريو بزاف لي جام. نخليكم مع لا سينيماتيك. مانيفيك لاركيتكتور. الوغ لهنا on se retrouve في لا شابيل d'Odéon. لا شابيل هاديو سي لو دوزيام هوب سونترال. تسمى هاد لا شابيل هاديا فوز اون سيكوريتي. يصدموا عليكم الغاشي برا يحبوا يقتلوك، تدخل لهنا واحد ما يدخل، واحد ما يتبعك. نشعلو لو شاندوليي. وعندنا هاد لو بيرسوناج هذا باليش تاع عجوزة ولا شيخ سي با شنو. نهضروا معاه ونشوفوا واش يقول لنا. Oh, vous devez être un chasseur. Désolé. L'encens a dû masquer votre odeur. Bien, bien. J'attendais quelqu'un comme vous. Avec ces parties de chasse, tout le monde s'enferme. Ils attendent que ça s'arrête. Ça finit toujours par s'arrêter. Depuis la nuit des temps. Mais ça ne finira pas bien. Pas cette fois. Même ceux qui se cachent chez eux deviennent mauvais. Les cris des femmes, la puanteur du sang, les grognements des monstres. Tout ça est courant désormais. Yarnam est perdu. Croyez-moi, mais si vous croisez quelqu'un qui a encore toute sa tête, parlez-lui de cette chapelle Odon. Ils seront en sécurité ici. L'encens éloigne les monstres. Diffusez l'information. Dites-leur de venir. Si ça ne vous embête pas. نزيدو نشوفوا واش يقول لنا. Je sais que je ne devrais pas vous demander ça, mais si vous croisez quelqu'un en chassant, parlez-leur de cette chapelle Odon. Enfin, s'ils vous semblent dignes de l'entendre. Oh, et j'espère qu'ils le seront. طري بيان. لهنا راهو يقول لنا اذا بون على بالي اللي فهمته، راهو يقول لنا اذا او كور دو جو نتلاقاو مع دي بي ان جي ولا مع دي بيرسوناج هكذايا نقدروا نبعثوهم لهنا. نفكركم العجوزه هذيك اللي كان ينبح عليها الكلب قبيل، كي قالت لنا اذا عندكم ان اندروا وين تقدروا تبعثوني ولا نقدروا نبعثوها ديزورمي، نقدروا نبعثوها لهنا. فوالا انا واش راني ندير روتورني لو غاف دو شاسور باش نسيي نطلع لو نيفو تاعي. قبل توجور قبل ما نطلع نيفو يلزم
نروح ريباري لارم تاعي نشوفو واش يقولنا. Autrefois, cet endroit était un refuge pour les chasseurs. توجور لا ميم شوز. Même la اوكي نيباريو لارم. شوفوا هاي خرجت لنا اون نوفال انسكريبسيون لهنا فورتيفيكاسيون جوايو سونغلون. تسمى لو كان عندنا دي جوايو هكذايا قلت لكم جوايو دي جوايو هكذايا نقدروا ندخلوا نيكيبيوهم في لارم تاعي فيو كو دوكا ما عندنا والو دونك ما نقدروا نيكيبيو والو صوف اذا كسرنا هذيك لا بروش روج مي بور لو مومون il faut la garder باك تفهموا علاش. فوالا راح نطلعوا لو نيفو. Bienvenue chez vous, bon chasseur. Que نطلعوا نيفو جو بونس كو نزيد شويه في نقدر نطلع بدو نيفو. فوالا نطلع ان نيفو في نطلع دو نيفو في لوندورونس نسي نكون 15 فيتاليتي في لا فان دو فوبو دو لا كاتيدرال نكون 25 وهنا نكون 20 ديكستيريتي كومبيتونس كيف نسي نطلع. فوالا Voilà, c'est la fin de la vidéo تاعنا. Il faut avoir confiance مع les boss هادوما même تموتوا une fois deux fois il faut avoir تانيك la patience تقدروا تجيبوهم facilement. il faut juste تعرفوا كيفاش تجيريو لو باترن تاعهم. عندهم ان باترن سوبر سامبل سوبر فاسيل. عندكم غير مع لو بير غاسكون ما تضربوش معاه وين لي طومب. سيو تضربوا معاه وين كنت نضرب معاه هنا باسكو عندكم بلوس دو فلويديتي تقدروا ديبلاسيو بيان كوم il faut. Voilà, يعطيكم الصحة et on se dit à la prochaine, Inch'Allah, la prochaine vidéo, ça sera le faubourg de la cathédrale. Salam alaikum.